التخسيس دلوقتي مع التكنولوجيا بقى سهل وبسيط. في عمليات بتتعمل وفي كمان أجهزة بتشفط الدهون يا صاحبي. ولكن أحدث جهاز هيخليك تخس وفي نفس الوقت من غير ما تتعب ولا تعمل ولا عملية هو الجهاز اللي قدامك ده، واللي هيخليك تخس وبكل بساطة بالطريقة اللي انت شايفها قدامك. والجهاز ده موجود في أوروبا وقريب جدا هيكون موجود عندنا في مصر. وزي ما انت شايف، كل اللي عليك ان انت هتنام على الجهاز اللي انت شايفه وهو هيخليك تخس بالطريقة اللي انت شايفها قدامك.